من مال الله، ساعدوني في سبيل الله، ساعدوني. اما انا عيمي نعمل خلى عليه ويورق لي. انا قلت لابويا وشلت عليه يشتري لي مشتمل والباقي عليه عمان عيمي. الو ابن عيمه. الو، شلونك؟ هلا بيك. هلا، قل لي هذا manifest لو ارقام؟ لا manifest. زين، هذا اذا انا يمنى لو يسرى؟ لا، اثنين يمين واثنين يسر. ما يتحول. لا ما يتحول. اقول لك جابك هنا يابا. شنو؟ جابك هنا. انت جابك هنا. بابا هذا مكاني. هذا مكاني يوميا، انا والحبيب هنا واقفين. شنو انت والحبيب؟ اخي ما يحق لك الجد هنا. ليش يابا ما يحق لي الجد هنا؟ انت شنو عندك اجازه ممارسة مهنة؟ طبعا عندي اجازه ممارسة مهنة وموقع على chief وخاتمها لي بعد. موقع على chief؟ اي نعم. يا chief، chief مال رقي؟ لا مال بطيخ. شنو قاع مال خلفك انت؟ اخي ما يحق لك الجد هنا. ليش يابا ما يحق لي؟ بابا انت دافع سرقه فليه؟ سرقه فليه شنو؟ دوام من 8 ل 4 العصر. وانا من 4 العصر ل 8 بالليل. بابا شلون شغله ويا هسه لزقت بهالمكان ما يحق لك تجدي بابا. ليش ما يحق لي؟ هاي امتيازات. شو امتيازات يابا؟ لازم كل مجدي يحسن السلوك والسمعة. شلون؟ اي لا شنو؟ انا محسن السلوك والسمعة ما شاء الله، سمعتي طاشه بالولايه. اشو انت تحكي متلنك فوقها انت بالراشي؟ لا راشي ولا دبس، لا تصير براسي، تمشي من امشي. ها؟ دفعتني؟ ايه. والله عيدها؟ هاي منا. صدق؟ اقول لك ما تاخذ اكثر راشدي؟ هذا الراشدي. صدق كذي؟ هم زين منها، طبعا لو منا انا كم تلت فيك. هذا المنا. صدق كذي؟ لك بسيطة، طبعا انت علي بسيطة. فد ما اخذ لك شلاق. هذا شلاق. شنو ذاك؟ هاولك لك تعبت. بسيطة. شفتني تعبت؟ ايه. وشفتني بعدي. ها؟ بعدك. بسيطة. دخل اوصل البيت. شو اسوي؟ اغسل وانام، وين اروح؟ عبالي احسن شيء. شنو؟ نتفق الاجزاء وبالنص. شلون يعني؟ يعني اذا جدينا البدينار ايه؟ 750 لي و250 لك. يا طاخ ليش يا 250 لي؟ مو انا طول منك. اها. ها شنو؟ شرطة. شرطة؟ نعال.